البيت اللي حصلت به جريمة وجبنا المتهمين وتعرف عليهم واحد واحد. شو اسمك؟ امجد. ايش قد عمرك؟ 22 سنة. 22. ايه. ايش قد بيا وقت انت بديت تمارس هاي عملية الافطار؟ والله صار لي سنتين، بس السنة الثالثة هاي تقدمنا وخليت اخوي الحنين بس لزمت. عمايلكم قوية ترى اللي مسويها انتم، مو هينة. هو سؤال. نتعرف على المتهم الثاني، شو اسمك؟ عباس. ايش قد عمرك؟ 22. انت اخوه؟ من زمان. شنو الداعي اللي خلاكم تسوون هيك شيء؟ يا هو؟ الداعي اللي خلاكم تسوون هذا الشيء شنو؟ تعرف واحد اسمه داعي ولك؟ لا. وش كنت تقول لك؟ هذا امجد اخوك الكبير. نسيت، ما اعرفه والله سيد الداعي. ما تعرف داعي؟ ايه. للعلم السبب؟ سيدي مو هذا اخوي قنعني، كانها بيوم هو فاطر، الله لا يطيع، يعني هو فاطر انا مو فاطر، انا صايم والله سيدي صايم والله. ضحكت عليه. احلف لك سيدي انا صايم والله، احلف لك. لا لا لا، انا متندم والله سيدي. لا مصدقك. هو اجى قال لي هذا غران ببطل ماي، يعني يشرب بطل ماي قدامي هيك، انا ما اقدر اقرش عليه لان انا اهلي ما علموني اقرش عليه واحد. ايه. فالمهم هو قال لي ليش ما تجي وياي تشترك بالجريمة، ما حد يدري بينا، هي هذا ظهريه شوية نشرب بها ماي وننام. واشترك وياك؟ اشتركت وياه. شلون كانت التفاصيل؟ التفاصيل والله سيدي انا طبيت هذا للبيت لقيتهم في سبات، يعني نايمين. نايمين يعني كلش. ابوي وامي دوم ينامون من وقت. ها. اي سيدي. قلت له نايمين. ايه نايمين. طبيت المطبخ لقيتها هدوء. انا اريدك تمثل اياها بالتفصيل، بالتفصيل الممل. الممل. عبرت ابوي. ابوك كان نايم. كان نايم. هيك نايم هيك. عبره. والله لو تفتح الكلبشات وش بس هيك لو هيك ثبت. هو نايم هيك. ماشي. ايه عبرته. اها هيك عبرته. خوش. يعني اها. دباك لا ها ايه عبرته. فمن عبرته رحت للثلاجه شفتها سدر رجي وبطيخ ومن هاي الدوالغ وام شوية ويوم بيت بيوم جمعه يعني بيوم جمعه ولك لا تنسى. ايه شو تواب زنود الست وهاي الدوالغ. ايه فانا ما قدرت وحدي. طبعا نتعرف على امه وابوه موجودين وراح نشوف التفاصيل اكثر واكثر، تابعونا. طبعا اعزائي المشاهدين ذولا لهم القاب ومعروفين بهذا الشيء. لقبك شني؟ سوداني. وانت؟ بوبي. بوبي والسوداني. انا ابو اللزقه. طبعا جبنا لهم امهم وابوهم حتى يلتقون بهم ونشوف تفاصيل اكثر. تعالوا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هيني جبنا لكم اولادكم هذول. لا تجيبني ولا اريد اشوفك ولا اريد اشوف وجوهك. ابويا وعلمه اس هو والله ابويا ادب سزيه طايحين الحظ. انا ليش؟ ما بقدر. ليش ابني ليش هيك ليش؟ ما تقول لي ليش؟ انا حرمتك من شيء؟ لا ما حرمت. مو كنت استكانات شاي كنت تشرب 3 استكانات. الماعون كنت تمسحه مسح. هو مو أنا. لا خليته ثري وانت؟ إيه؟ وانت؟ انت ما قصرت. إيه؟ لا حتى الحكاكه كنت تاخذها. كان ليش حرام اندبها ابويا ليش؟ كان تفطر طاغي. كان تفطر. الله لا يعطيكم. والله لا يسامحكم ولا انا مخلص. سامحني ابويا سامحني. لا ما اسامحك. والله قلبي عمره ما راح يسامحكم ولا يرضى عنكم. من الله لا يعطيكم ان شاء الله. الله لا يعطيكم ان شاء الله. سوينا احنا ابويا سوينا. ولا كلمة. ليش؟ منين حرمتك انا؟ انا منين حرمتك؟ حرمتك من التشريبه؟ لا. حرمتك من الحبيبة؟ لا. حرمتك من الضريبة؟ شنو ابويا شو ولا كلمة ولا كلمة. كنتوا تسوون؟ كنتوا تسوون؟ مو كنتوا تفرغون الثلاجة؟ مو كنت اجيب كيلو الخيار من نانه تقروطونه من نانه؟ لا كان ما يعطيني شوربة. كان ما يعطيني شوربة. شوربة ليش؟ الشوربة مو انت اللي مسحتها مسح؟ مسحتها بس لك لحم جدر خاص. ايه الطاسه والله بس لحم. يقول لنا شوربة بيها لحم ويا ما بيها لحم. الله لا يسامحكم. بس ولا يعطيكم الصحة ولا العافية ولا انا ابوكم ولا انا مخلفكم. ابويا هو شنو احنا ايش بضلنا؟ قوجه ومشمش وموز وخوخ ودم اللحم. ايه اجيب الكيلوات منا وتعنسوهن منا. علاسه راح خاط بالبيت. علاسه امكم جايبها على مود تطبخ. ولدك احنا. الله لا ينطي.